Bonjour. Dans la vidéo précédente, je venais donc la correction du premier exercice. Maintenant, on va attaquer donc le deuxième exercice. Le deuxième exercice, ça veut dire qu'on fait ça concerne la résolution d'un système et aussi donc la géométrie analytique ou bien l'équation réduite d'une droite. هاد l'exercice هذا c'est l'exercice 2. فيه 11 questions. Voilà. هو عبارة عن situation problème. C'est un problème. L'objectif maintenant هو أنني نستطيع نتخصص un cercle circonscrit au triangle. Sachant qu'un triangle est composé si juste l'intersection de trois droites dans le plan. غير pour avoir une idée على هاد la situation هادي حنا فاش كنتكلم على une droite si j'essaye de tracer une droite il me suffit deux points خصني جوج النقاط على الأقل جوج النقاط pour tracer une droite. Par exemple يكونوا عندنا جوج النقاط j'essaye de choisir un point ici et un point là. Voilà, c'est une droite nommée AB. La droite AB il est caractérisée par l'équation l'équation cartésienne. شوفوا معايا j'essaie de mettre deux points dans le plan وهذا l'outil GeoGebra اسمح لي باش انني نشوف l'équation cartésienne. شوفوا أنا l'équation cartésienne هي x moins y est égal moins 1. يعني chaque droite dans le plan est caractérisée par son équation cartésienne. Si j'essayais de tracer une autre droite dans le plan, غادي نتلاقى مع une autre équation cartésienne. Donc, l'équation cartésienne de CD, il y a 5x plus 6y est égal 3. Encore, si j'essayais de tracer une autre droite, BE par exemple, غادي نلقى 2x moins 7y est égal 3. هذه هي l'équation réduite de cette droite. L'équation cartésienne de cette droite. يعني chaque droite dans le plan est caractérisée par son équation cartésienne. حنا l'objectif من التمرين هذا هو d'essayer de résoudre un système. Mais le problème في la résolution d'un système de deux équations à deux inconnus شنو هو المعنى ديال la résolution ديالها؟ المعنى ديالها هو نلقى x و نلقى y. Mais dans le plan, qu'est-ce que signifie x? شنو هو x? x هو donc le nombre sur l'axe des abscisses. Donc هادو هما الأعداد اللي كنسميهم x 5 6 7 8. Donc voilà هاد les nombres هادو كنسميهم donc les abscisses d'un point. يعني هو هذاك الx اللي كنلقاه في la solution ديال le système. و y signifie l'ordonnée. يعني فاش كنلقى x و y راه كنلقى لي كوردوني دان بوين. دونك الوغ هاد البروبليم هادي شنو هو لوبجيكتيف ديالها؟ هو نلقى لانترسيكسيون دي 3 droites dans le plan. d'abord غادي نلقى l'équation غادي يكون عندي 3 droites dans le plan. chaque droite par exemple AB l'équation cartésienne ديالو هي 3x plus 5y est égal 4 ou la droite AC fait 4x plus y est égal moins 6 ou BC fait moins x. Donc c'est l'équation cartésienne d'Yellow, moins x plus 4y est égal moins 7. Alors les trois droites dans le plan ils se coupent ou كيتقاطعوا ليا في 3 points. غير باش نعرف فين كيتقاطعوا شوفوا معايا لا droite AB مع AC. Donc ils ont un point commun. النقطة المشتركة بيناتهم هي لو بوين A. يعني ils se coupent en A. ولا كانوا كيتقاطعوا ليا في A راه لي كوردوني دو A هو لا ريزوليسيون ديال لو سيستيم. شوفوا معايا اش درنا هنا في سيستيم S1. خدينا l'équation cartésienne ديال AC ديال لا droite AC هي 4x plus y est égal moins 6. وخدينا معاها l'équation cartésienne ديال BC moins x plus 4y est égal moins 7. voilà. ومن بعد
طلبوا منا نلقاو لي كوردوني ديال السي. علاش بالضبط السي؟ لان كيف ما كتلاحظوا السي مع بي سي elles ont un point commun اللي هي السي، دونك ils se coupent en سي، يعني كيتقاطعوا في السي. هذا كيعني ان لا ريزوليسيون ديال لو سيستيم اس 1 غتعطينا اكس و y، وهادوك اكس و y هما لي كوردوني ديال لو بوين سي. ممكن اننا نمشيو نتراسيو دونك لي دو droites dans un repère ونلقى لي كوردوني ديال سي وصافي. فوالا انا لقيت لا سوليسيون. ولا نستعمل لا ميثود الجبريك، يعني لا ميثود دو كومبينيزون لينيير ou bien لا سبستيتيسيون. المهم حنا غوسو مودو تكلمنا اون جينيرال على هاد لا سيتياسيون، شنو هو المعنى ديالها واش غيكون فيها. دونك شاك droite دون لو بلان كاركتيريزي بار سون ايكواسيون كارتيزيان، ولا خدينا دو droite وبغينا الانترسيكسيون ديالهم، خاصنا نديرو لا ريزوليسيون ديال هاديك لو سيستيم اللي فيها هادوك لي دو ايكواسيون. فوالا هذا هو لوبجيكتيف. دونك عندنا 3 بوين، حك ان تريونغل فيه 3 بوين 3 سومي، وشاك بوين عندها لي كوردوني دون ان روبير، وحنا لوبجيكتيف ديالنا هو نلقاو لي كوردوني دو شاك بوين دون ان روبير، ومن بعد نديرو لا ريبريزونطاسيون، ومن بعد نلقاو دونك لي ميدياتريس afin de trouver le cercle circonscrit si le centre si le point C et le point E se coupe, donc les médiatrices, les 3 médiatrices. Ou à la fin de cette question, غادي نستطيعوا اننا نرسموا dans un repère le triangle ABC avec le cercle circonscrit. فوالا هاد لا فيديو ممكن اننا نقسمو على جوج باش ما يكونش طويل، لان 11 كيسيون باش نجاوبو عليها افيك طابليت غرافيك راه غياخد لينا الوقت. دونك فوالا j'essaie donc voilà, je commence par la première question et on va voir. Donc commençons d'abord par la résolution de système S1. Donc voilà, pour répondre à cette question, d'abord كيف ما قلت لكم كنكتب l'exercice. Alors on a de préférence تستعملوا donc la couleur noire et la couleur verte. Donc vous écrivez donc exercice 2. Après exercice 2 qui gêne donc la première question, utilisez de la couleur. Premièrement, résolvons le système S1. Voilà, je commence par on a. Qu'est-ce qu'on a ici? On a le système S1. On a fait deux équations. 4x plus y est égal à moins 6. Voilà. On a l'équation dernière fait moins x plus 4y est égal à moins 7. Alors pour résoudre un système, هنا ما طلبش مني دونك شي ميثود، قال لي résoudre le système. دونك عندي لو شوا انني نستعمل اي ميثود pour résoudre هاد لو سيستيم. انا لا ميثود السهله بالنسبه لي هي لا ميثود دو كومبينيزون لينيير، ومن بعد غادي نستعمل لا ميثود دو سبستيتيسيون، دو سبستيتوي هذاك الفاريابل اللي انا لقيت دون زين ايكواسيون، دون لين دي دوز ايكواسيون، وحده فيهم كنختارها، ومن بعد كنلقى دونك لي دو فاريابل اكس و y. دونك فوالا كيف ما قلت لكم دونك لا ميثود دو سبستيتيسيون راها سهله بزاف. كنخدم على لي كويفيسيون دو x بو تروفي y، ولا نخدم على لي كويفيسيون دو y باش نلقى لا فالور دو x. شوفوا معايا هنا سهل باش انني نبدا ب x، فاش مضروبه x هنا في 4 وهنا مضروبه في موان 1، اذا حنا كنخدموا على لي كويفيسيون الاعداد فاش مضروبه x. فوالا بو تروفي لا فالور دو y باش نلقى شحال كتساوي y. علاش حنا بغينا نخدموا على هاد لي كويفيسيون؟ باش نلقاو لا فالور دو y. كيفاش كنديرو؟ لا ميثود اي سامبل. كنشوف العدد فاش مضروب x هنا هو في 4، والعدد فاش مضروب x هنا في موان 1. فوالا جونتور هاد لي دو، ومن بعد واحد كنطلعو الفوق واحد كنهبطو لتحت، ولكن ا كونديسيون واحد فيهم نغير ليه الاشاره ديالو. انا قلت لكم السهل هو انني لو نومبر نيجاتيف نردو بوزيتيف، ما كاينلاش نمشي عاوتاني نزيد عليا واحد الموان، نزيد عليا الخدمه. دونك بالاحسن لو نومبر نيجاتيف
نرجعو ان نومبر بوزيتيف. دونك يعني هذاك العدد اللي مسبوق بسين موان نردو بوزيتيف. شنو هما الاعداد قلنا اللي عندنا هنا؟ لي كوفيسيون عندنا 4 وعندنا موان 1. يعني هذاك الموان 1 غنرجعو 1. فوالا يعني هنا لا بروميير ايكواسيون غادي نضربها في 1 ولا دوزيام ايكواسيون غادي نضربها في 4. فوالا من بعد اش كندير؟ ما كنشونجي حتى شي حاجه، غير هذا العدد هذا غادي نضربو فيهم كاملين، واي عدد ضربته في واحد راه هو العدد نفسه، يعني ما كتغير حتى شي حاجه. واحد راه نافيكت غيان، ما غيدير ليا حتى شي حاجه في ليكواسيون، انا تبقى كيف ما هي. دونك يعني غادي نحصل على 4 اكس، غنكتبها كيف ما هي. الا تلاقيتو مع واحد غير كتبوا ليكواسيون كيف ما هي، حتى شي حاجه ما تغير. با كونطخ هنا غادي نضرب في 4. ولا ضربت في 4 ما تنساوش كاين اللي كينسى كيضرب غير هاد الجوج في هاد العدد وكينسى هاد السات. نتوما في الوسط ننصحكم ديروا بحال هكا هاد لي فلاش باش ما تنساو حتى شي عدد، وتبعوا لا بروميير فلاش لا دوزيام الى تخوازيام. دونك اون جينيرال هاد لا ميثود غتسهل عليكم الخدمه. دونك هاد الربعه هادي الا تبعت هاد لا فلاش هنا راه عندي لا ميتيبليكاسيون 4 فوا هاد العدد اللي مضروب في اكس اللي هو موان 1. 4 فوا موان 1 هي موان 4 اكس. 4 فوا 4 العدد اللي مضروب في y هنا هو 4. دونك الا تبعت هاد لا فلاش غتعطيني 4 فوا 4 هي 16. دونك بلس 16 y est égal 4 fois moins 7. D'abord نوضع موان و 4 fois 7 هي 28. من بعد on doit additionner les deux systèmes. هنا de préférence اش غادي نديرو؟ ننصحكم تبقاو تكتبوا هاد لا فراس on a est équivaut à ولا بغيتو تستعملوا لي زيكسبرسيون اللي درنا في الدرس استعملوهم، ولكن الا استعملتي غير اتيكيفو هذا المعنى ديالها ان هاد الكتابه الاولى مع الكتابه الثانيه راه سو سون دو زيكريتور اللي هما ايكيفالونت، يعني حتى شي واحد ما يقول لك علاش استعملتيها. اتيكيفو المعنى ديالها تكافئ. فوالا يعني ممكن انني ندير هنا اون اديسيونون دونك لي دو ايكواسيون، ولا ندير غير خط بحال هكا ونباغي دونك نباغي هادوك اللي غيتجمعوا نحط بلاصهم زيرو. ممكن نمشيو ايطاب باغ ايطاب. هنا ضروري فاش درتي هاد المرحله الاولى فاش ضربنا في الاعداد وحصلنا على سيستيم الثانيه ضروري خص يبان لك دو نومبر اوبوزي. الا ما بانش لك دو نومبر اوبوزي عرف راسك عندك خطا، راجع. شوفوا معايا هنا عندنا 4 وناقص 4 4 et moins 4 ce sont deux nombres opposés. Alors حصلت على l'objectif ديالي donc 4x moins 4x نجمع membre par membre الفوق مع التحت plus y plus 16y plus y plus 16y تنمشيو بهذه الطريقه هذه membre par membre الفوق مع التحت وكندير تساوي voilà moins 6 moins 28 moins 6 moins 28. Voilà. من بعد دو نومبر اوبوزي لا صوم ديالهم كيعطينا 0 وكنحصل على هنا ممكن اونكور نكتبو ايتيكيفو ا دونك y plus 16y اللي هي 17y est égal moins 6 moins 28 c'est moins 34. من بعد كيف ما قلت لكم الطريقه السهله هو ان هذا العدد هذا خصني نقسم عليه باش نتخلص منه. alors après كنكتبو y est égal donc voilà donc y est égal moins 34 divisé par 17 est égal finalement 2. voilà de préférence هاد l'espace هذا خصنا نعمروه دونك فوالا هاد l'espace خليته انا غير باش نكتب الى عندنا شي قواعد. فوالا القاعده اللي استعملنا هنا c'est juste ax est égal b. donc si nous avons une équation de type ax est égal b alors x est égal b divisé par a. voilà c'est une règle à appliquer. donc finalement on a calculé à quoi est égal y est égal moins 2. je dois encadrer donc y. après غادي ناخد l'un des deux équations كننطلق من الاول. donc la première
depuis la première équation. Donc هنا de préférence نخدمو على هاد l'équation ولا هادي. donc وحدة فيهم. donc pour trouver y on a كنضع واحد الاستعراك هنا واحد l'étoile. donc voilà انا ديجا لقيت y بقات لي غير x. الا بغيت نلقى x كنخدم على لين دي دو ايكواسيون وحده فيهم اما الاولى ولا الثانيه. دونك انا غادي نخدم بالاولى مي on doit obtenir donc la même chose. ممكن نخدم بالثانيه. donc plus y est égal moins 6. voilà je remplace y par sa valeur. donc 4x moins 2y est égal moins 6. Après, donc 4x est égal moins 6 plus 2 est égal moins 4. D'où x est égal, donc moins 4 divisé par 4. Là, j'applique tout simplement la règle. Donc ici, nous avons 4x est égal moins 4. 4x est égal moins 4. donc x est égal moins 4 divisé par 4. ديما هاد العدد هذا كنهبطوه بالاشاره ديالو تحت هاد العدد وما كنغيرش ليه الاشاره. دونك هنا 4 راه بوزيتيف غنهبطها كيف ما هي. دونك moins 4 divisé par 4 est égal finalement moins 1. donc je dois répondre à la question. la question هو طلب مني donc نحدد لي coordonnées de C. donc غادي نكتب هنا donc les coordonnées de 10 points C sont نكتب C parenthèse x عاد من بعد كنكتب y. donc x لقينا فيها moins 1 و y لقينا فيها moins 2. voilà d'abord ندوزو donc la deuxième le deuxième système. donc deuxième système encore on doit chercher donc les coordonnées du point B, le point d'intersection des deux équations ou bien des deux droites. donc chacune des deux droites est définie par son équation cartésienne. donc on a deuxièmement donc cherchons les coordonnées de B. مطلوب مني هو نلقى دونك لي كوردوني دو بي. حنا دونك كيف ما اعتدينا فاش كندير لا ريزوليسيون دان سيستيم راه خصني نكتب اون فراز. دونك كنكتبوا واحد لا فراز هنا اش كنقولوا فيها كنقولوا دونك لو كوبل ou bien la solution de S1 et le couple donc je commence par x moins 1 moins 2. mais هنا البروبليم هو عطاني نلقى دونك لا كيسيون قال لك لقى لي لي كوردوني ديال بي وديال سي. دونك هادشي علاش ما كتبش انا هذيك لا فراز. دونك غادي نمشي ديريكتومون وغادي نلقى دونك لي كوردوني دو بي و لي كوردوني دو بي دي بوين بي هما دونك le x ou y, c'est-à-dire donc la solution ou bien le couple donc x y donc qui est donc la solution de S2. je commence. on a cette fois-ci غادي نكتب من هنا باش تكتنا l'espace. on a S2. donc j'écris le système كيف ما هي 3x plus 5y est égal 4. Deuxième équation, moins x plus 4y est égal moins 7. alors كيف ما درنا قبيله دونك غادي نشوفوا دونك لي كويفيسيون دو x فاش نضربوا x هنا في 3 وهنا نضربوها في moins 1. دونك كيف ما قلت لكم
donc le premier coefficient غادي نهبطو في la deuxième équation و deuxième coefficient غادي نطلعو donc la première équation غير هنا à condition نغير الإشارة ديال عدد فيهم de préférence كنفضلو نغيرو الإشارة ديال لو نومبر نيجاتيف ماشي لو نومبر بوزيتيف هنا راه عندنا لو شوا ولكن من الأحسن أننا نغيرو دونك لو سين ديال لو نومبر نيجاتيف يعني لو نومبر نيجاتيف نردو ان نومبر بوزيتيف دونك هنا عندنا 3 وعندنا موان 1 هاد موان 1 قلنا نغيرو لها الإشارة ديالها غتولي بلس 1 فوالا من بعد كنستعمل لي فلاش ايتيكيفوا قلت لكم اي نومبر ضربناه في 1 راه تيبقى هو نفسه دونك يعني هاد ليكواسيون كامله لا بروميير ايكواسيون اللي ضربتها في 1 دونك هاد لا بروميير ايكواسيون اللي ضربتها في 1 راه تبقى كيف ما هي دونك غتولي عندي 3x بلس 5y est égal 4 فوالا حتى شي حاجه ما كتغير البروبليم كاين في الدوزيام ايكواسيون ضروري غادا تغير لانها نضربها في 3 دونك يعني le premier terme deuxième terme du premier membre ou donc le deuxième membre حتى هو خصنا نضربو في 3 donc هنا je dois suivre donc les flèches 3 fois moins 1 ça fait moins 3 moins 3x et 3 fois 4 هنا كنضرب غير الاعداد بعضياتهم ولكن je dois laisser donc x كاين اللي كينسى هاد الاكس ما كيكتبهاش لا خصني نكتب اي حاجه عندي نحترمها دونك عندي x نخليها x donc moins 3x 3 fois moins 4 هنا تخلص من هاد لا فلاش deuxième flèche 3 fois 4 ça fait 12 donc ولكن كنكتب 12y plus 12y est égal بقى ليا دابا لا troisième flèche donc 3 fois moins 7 ça fait moins 21 من بعد ممكن انني نكتب donc la phrase ولا donc هنا غادي نكتب هذيك لا phrase اللي كتبناها في الدرس en additionnant les deux équations on aboutit à on aboutit à B O U T E T accent donc voilà قلنا donc je dois additionner membre par membre donc يعني كنجمع هاد العدد اللي الفوق مع هاد العدد اللي لتحت هاد العدد اللي الفوق مع هاد العدد اللي لتحت وهاد العدد اللي كاين هنا مع هاد العدد اللي كاين هنا دونك يعني membre par membre هذا هو المعنى ديال membre par membre دونك عندنا 3x moins 3x plus 5y هنا راه كنديرو الجمع ما كنديروش لا سوستراكسيون هادشي علاش هنا كانت عندنا بلس موان هي موان فوالا هنا غندير دونك je dois additionner 5y avec 12y 5y plus 12y est égal 4 moins 21 alors ou bien est équivaut à هنا فاش تيكون عندي دو نومبر لا سوم دو دو نومبر اوبوزي كيعطيوني 0 كيتبقى ليا غير 5 بلس 12 اللي هي 17 y est égal donc 4 moins 21 4 moins 21 ça fait donc c'est moins 17 فوالا دونك هنا كيفاش كنديرو الحساب كناخدو دونك لو سين دي بلي غون نومبر و كنديرو لا سوستراكسيون 21 moins 4 ça fait 17 فوالا فاش حصلت على هاد ليكواسيون دونك فاش كنحصل على ايكواسيون على هاديك الشكل دونك راه كتولي ايكواسيون سهله c'est une équation très facile à résoudre d'où y est égal moins 17 قلنا هاد العدد هذا اللي مضروب في هاد الفاريابل كنهبطو بالاشاره ديالو تحت هاد العدد moins 17 divisé par
17 est égal moins 1. Donc, y est égal moins 1 وغادي نكادريها. من بعد كيف ما درنا دونك في لا بروميير لو بروميي سيستيم غادي نمشي دونك لين دي دو ايكواسيون وحده فيها الجوج دونك سوا الاولى سوا الثانيه باش ندير la substitution. Cette fois-ci, je dois remplacer y par sa valeur dans l'une des deux équations afin de trouver à quoi est égal x. Je commence par en A, donc étoile encore. En A, je commence. Je peux utiliser donc la première ou bien la deuxième équation. Mais ici, je vais utiliser donc la deuxième équation. moi بحال غير هنا غتكون عندنا واحد الموا وراه ساهله باش انا نتخلصوا منها. هادشي علاش فضلت نستعمل هذه غير باش نعطيكم لا تكنيك كيفاش نتخلصوا من هاد الموا. لان بغيت انا كنقلب على لا فالور دو اكس ولكن عندي موا هنا plus 4y est égal moins 7. alors اش قلنا je dois remplacer y par sa valeur. donc alors moins x plus 4 fois. Donc y est égal moins 1. On attend entre parenthèses. Donc y à la place de y, غادي نوضع بلاصة moins 1 est égal moins 7. خصني هنا نحسب 4 fois moins 1 ça fait moins 4. Donc هنا غنحصل على moins x. 4 fois moins 1 ça fait moins 4. ومن بعد غادي نوضع هنا moins 7 بلاصتها. ديما خصني نتفكر شنو هو لوبجيكتيف ديالي، شنو هو الهدف ديالي من هاد الشيء اللي كنكتب. دونك لوبجيكتيف ديالي راه هو نلقى لا فالور دو اكس دو. دونك هنا غادي نخلي اكس على اليسار والاعداد ديما كنديوهم على اليمين. دونك هاد العدد هذا غادي نغير ليه بلاصتو يجي لهنا ولكن خصني نغير ليه الاشاره ديالو. دونك هو مسبوق بسين موا غيولي مسبوق بسين بلس. هاد الموان 7 غتبقى بلاصتها. دونك يعني هنا غادي نكتب جيكري موان 7 بلس 4 فوالا. ومن بعد خصني نحسب هادشي. دونك انا كيف ما لاحظتوا دونك الا نتوما نهار الامتحان بديتو كتكتبوا بحال هكا ما تعرفش اش غدير واش غدير الوغ دونك دو. من الاحسن ننصحكم تكتبوا كل حاجه في سطر ما تكتبوش قدامها. دونك كنكتب السطر الاول السطر الثاني السطر الثالث ونبقى كنكتب ايتيكيفو ا. دونك هذيك ايتيكيفو ا ممكن انني نستعملها اشاك فوا. دونك انا حصلت على moins x est égal moins 7 plus 4. كناخد le signe du plus grand nombre. Donc il y a moins 7 moins 4. Finalement j'obtiens moins 3. Donc d'où moins x est égal moins 3. ولكن حنا ما بغيناش moins x بغينا x. donc يعني هنا غادي نستعمل encore القاعدة فاش مضروبة x. العدد اللي كاين هنا مضروب في x كنهبطو بالاشاره ديالو تحت هذا العدد. دونك يعني ولات x كتساوي moins 3 divisé par moins 1. moins divisé par moins غتعطينا plus و 3 divisé par 1 هي 3 هي plus 3. هنا قال لي نكتب لا فراز. دونك لا فراز هو انا خصني نجاوب على السؤال. دونك لا كيسيون قال لك trouver les coordonnées de B. غادي نقول له سوا غادي نستعمل لا فراز اللي اون جينيرال كنستعملوها pour résoudre un système à la fin de la résolution d'un système. هنا كنقول la solution de S2 est le couple entre parenthèses كنكتب x هي الاولى عاد من بعد كنكتب moins 1. وخصني ضروري نجاوب على السؤال لا كيسيون لان المطلوب مني هنا هو لي كوردوني ماشي نكتب ليه لو كوبل لا خصني نكتب ليه لي كوردوني. دونك لي كوردوني
de B sont. وكنكتب B entre parenthèses. Donc كنكتب X هي الأولى point virgule وكنكتب Y. Y لقينا فيها moins 1 و X لقينا فيها donc 3. هنا بغيت نوريكم واحد الطريقة نهار الامتحان إلا عندكم الوقت ممكن أنكم تستعملوا هاد لا تكنيك pour la vérification pour la vérification وهاد لا كيسيون اصلا تيتحط راه ديجا تعاملنا معاه في البرومي دوفوار دونك تيقول لك vérifier que 3 moins 1 est solution de S2. نتوما الى عندكم شويه الوقت دغيا غادي دير هذا الحساب هذا سهل سي تري فاسيل. دونك عندنا 3x دونك عندنا x لقينا x هي 3 ولقينا y هي موان 1 يعني في هذا لو سيستيم S2 غادي نعاود نكتبها هنا 3x هي 3 فوا x 5y هي 5 فوا y 4 est égal 4 هنا moins x donc voilà moins x هي moins 1 fois x plus 4 fois y est égal moins 7. Et comme pour la vérification, je dois remplacer x et y par 6 valeurs. Donc, يعني غنحصل على 3 fois x اللي هي 3 fois 3 plus 5 fois y اللي هي 5 fois moins 1 est égal 4. ما غاديش نكتب est égal 4 خصني نحسب. Donc 3 fois 3 هي 9 9 plus donc 5 fois moins 1 ça fait moins 5 غتعطيني 4. سي فيريفي بور لا بروميير ايكواسيون حنا لقينا هاد الربعه هادي خصني ندوز لا دوزيام ايكواسيون حتى هي نلقى فيها موان 7 الا ما لقيتش موان 7 نعرف راسي راه عندي خطا ونمشي نصحح هاد لي كوردوني هادو لان المشكل هنا في هاد لي 3 كيستيون الاولين 1 و 2 و 3 قال لك لقى لي لي كوردوني ديال A اي اوسي دي بوين B اي اوسي دي بوين C. المشكل الا خطأتي في وحده فيهم هادوك لي كيستيون اللي غادي نيجيو ابري غادي نستعملو فيهم لي كوردوني دونك الا كانوا لي كوردوني خاطئين راه واخا غادي تخدم هذيك الخدمه ابري غادي تكون اصلا بنيتي على شي حاجه خاطئه يعني المصحح ما غاديش يحسب لك هذيك النقطه اللي محطوطه. دونك فوالا غادي ندوز لا دوزيام ايكواسيون عندنا موان x يعني موان و جو رومبلاس x par sa valeur اللي هي 3 فوالا plus 4 fois y لقيناها هي moins 1 نحسب هادي هي moins 3 4 fois moins 1 ça fait moins 4 وانتم راه عندكم لوتوريزاسيون ديال لا كالكيلاتريس ممكن انكم توظفوها pour la vérification يعني حساب بسيط بحال هكا ممكن انك ديرو ولكن ما تغلطوش في الاشاره moins 3 moins 4 ça fait moins 7. C'est vérifié encore pour la deuxième équation. Donc يعني دابا فاش تحققت من اننا عندي هاد لا ريبونس جوست ندوز دابا لا troisième question. Donc encore la troisième question قال لك résoudre le système S3 pour trouver les coordonnées du point A. Alors في la première équation في la première question لقينا les coordonnées du point C. La deuxième, les coordonnées du point B. Ou la troisième, les coordonnées du point A. Donc, là, actif numéro de la question 3. Cherchons les coordonnées de A. Je commence. On a. كنكتب لو سيستيم كيف العاده كيف ما هي donc 3x plus 5y est égal 4 et si nous avons 4x plus y est égal moins 6 alors هنا encore غادي نخدم بلا méthode de combinaison linéaire donc كيف ما سبق لينا خدمنا دونك كنخدم بلي كويفيسيون دو x pour trouver la valeur de y وممكن انني نخدم بلي كويفيسيون دو y pour trouver la valeur de x و cette fois-ci غادي نخدم ب لي كويفيسيون دو y دونك فوالا فاش مضروبه y هنا في بلس 5 وفاش مضروبه y هنا في بلس 1 قلنا عاده نطلعوا الفوق هذا اللي لتحت نطلعوا الفوق وهذا اللي الفوق تنهبطوا لتحت
ولكن اكونديسيون نغير الاشاره ديال واحد فيهم. هنا حتى شي واحد ما هو نيجاتيف، من الاحسن نمشي نغير الاشاره ديال موان 5. علاش؟ لان هنا غتبقى ليا 1 وغادي هاد لو سيستيم هادي كامله غادي نضربها في 1، يعني ما غادي نغير حتى شي حاجه. انا هنا ضروري غادي ندير لا ميتيبليكاسيون، مي on doit faire la multiplication avec un nombre négatif. Voilà. قلنا اي حاجه مضروبه في 1 راه كتبقى هي نفسها، est équivaut à، يعني هاد ليكواسيون كامله اللي ضربات في 1 راه غتبقى كيف ما هي. هنا فاش تيكون غير 1 هنا ماشي مشكل، كنكتب ليكواسيون كيف ما هي. دونك كانت عندنا 3x plus 5y égale 4 غتبقى كيف ما هي. دونك 3x plus 5y est égal 4. والدوزيام ايكواسيون ضربناها في موان 5، يعني موان 5 غادي نضربوه في البروميي تيرم، في الدوزيام تيرم، و اونكور في لو تيرم دي دوزيام مومبر. فوالا. دونك هنا موان 5 fois 4 ça fait moins 20 x. moins 5 fois plus 1 هي moins 5 y. Et moins 5 fois moins 6 ça fait plus 30. Après, je dois additionner. Donc, ممكن تكتبوا هذيك la phrase en additionnant donc les deux équations. ممكن ترقموهم كاع، تسميو هذه A وتسميو هذه B وتكتبوا en additionnant A plus B donne 2 points وكنرجع للسطر بلا ما نكتب كاع la phrase. Donc voilà, قلنا pour l'addition j'additionne, je dois additionner membre par membre. يعني les membres ديال la première équation مع les membres ديال la deuxième équation. membre de gauche avec membre de gauche ولكن terme par terme. هذا مع هذا، هذا مع هذا، وهذا مع هذا. Je dois remarquer qu'il y a donc deux nombres opposés. خصنا نلقاهم. هنا 3 moins 20 ماشي دو nombres opposés، ولكن y كاين فيها دو نومبر اوبوزي. هادشي علاش قلت لكم في الاول الا خدمنا على لي كويفيسيون دو y راه غادي نلقى لا فالور دو x. حنا خدمنا على لي كويفيسيون دو y وبان لكم بلي هنا لي كويفيسيون دو y راه سو سون دو نومبر اوبوزي، يعني هاد لي غاتمشي غتبقى ليا غير ليكواسيون فونكسيون دو x، يعني ايكواسيون عاديه تري فاسيل ا ريزودر غادي نلقى بها لا فالور دو x. فوالا. Donc, reste à additionner. Donc, voilà. Donc, 3x moins 20x plus 5y moins 5y est égal 4 plus 30. Voilà. قلنا donc les nombres opposés كنتخلصوا منهم. وهنا غادي نبقى نكتب هاد لا فراز هادي est équivaut à هاد لو مو كومبوزي. نبقى ديما نكتبها باش تعودوا عليها، لان الا بقينا كنستعملوا اون الوغ دونك ممكن انك تبلوكا ما تلقى ما تكتب. دونك اللهم نبقاو نكتبوا هاد لا فراز اللي متعود انه تكتب لي مودوليزون اللي كنستعملوا، دونك ماشي مشكل تستعملوهم. دونك 3x moins 20x. دونك قلنا هنا الا بغيت ناديسيوني هاد الجوج هادو اش كندير؟ كنشوف بلي راه x عندي كتعاود جوج المرات، غادي نحطها اون سول فوا، و انتر بارونتيز كندير الاعداد اللي ما تعاودوش. دونك بالاشاره ديالهم عندي 3 moins 20 est égal 4 plus 30 ça fait 34. Voilà, ici je dois donc additionner. Donc, on a 3 moins 20, ça fait moins 17. Est équivaut à 3 moins 20, ça fait moins 17. X est égal 34. من بعد ممكن نكتب دونك لنا هنا ساليت مبقاش ليا بزاف ديال المراحل.
دونك فوالا اش قلت لكم الى وصلنا لهاد المرحله هاد العدد اللي كاين هنا مضروب في اكس كنهبطو بالاشاره ديالو تحت هاد العدد يعني تتولي عندي دونك لا ديفيزيون 34 ديفيزي بار موان 17 دونك يعني غنحصل على x est égal 34 divisé par moins 17 انا عندي دونك ان نومبر بوزيتيف مقسوم على ان نومبر نيجاتيف غيعطينا ان نومبر نيجاتيف 34 divisé par 17 غيعطينا دونك 2 d'où x est égal 2 x est égal moins 2 voilà لقينا la valeur de x بقات لينا la valeur de y alors pour trouver la valeur de y غادي نخدم على ايكواسيون وحده فيهم انا كنفضل هذيك ليكواسيون اللي ما كيكونش فيها الكويفيسيون لان انا بغيت نخدم على y بغيت نلقى لا فالور دو y بغيت y غير وحدها دونك ها هي y فين كاينه غير وحدها كاينه في الدوزيام ايكواسيون غادي نبدا دوزيام ايكواسيون on a 4x plus y est égal moins 6 alors هنا بغيت لا فالور دو y يعني y غتبقى ليا وحدها وهادو كاملين غنديهم للجهه الاخرى دونك هادي الا ديتها للجهه الاخرى غتولي مسبوقه بالسين موان هي موان 6 موان 6 خليها بلاصتها موان 4 x فوالا من بعد جو دوا رومبلاسي x par sa valeur دونك غنحصل على موان 6 خليها بلاصتها موان 4 encore وهاد الاكس هادي هنا راه عندي لا ملتيبليكاسيون هاد الاكس غنرومبلاسيها بموان 2 voilà finalement j'obtiens donc moins 4 moins 6 moins 4 fois moins 2 ça fait donc plus 8 donc 8 moins 6 ça fait donc هنا كناخد الاشاره ديال لو بليغون ولا je dois inverser les nombres يعني غير غنغير les places ديال les nombres إلا بغينا نغيرو donc si j'essaie de changer la place des deux nombres هنا هاد موان 6 غنجيبها بلاصة بلس 8 و بلس 8 نجيبها بلاصة موان 6 غتولي عندي بلس 8 موان 6 هي 8 موان 6 صافي 2 فوالا يعني هادي واحد لا تكنيك حتى هي كنوظفوها بور اديسيوني دو نومبر نكتب دونك y est égal 2 انا ممكن نكتبو له كوبل كنبداو ب x هي الاولى كنتبعو y لو كوبل moins de 2 et la solution de S3 ولا نمشيو نجاوبو على السؤال دونك السؤال هو قال لك déterminer les coordonnées on doit déterminer les coordonnées on doit répondre à la question donc moins 2 2 هنا كنجاوب على la question donc A إلا كتبنا غير بحال هكا راه مفهومه دونك إلا كتبت غير دونك A moins 2 2 هادي المعنى ديالها كيفاش كنقراوها اون جينيرال كنقول دونك لي كوردوني دي بوين A sont moins 2 2 ولا نقول لو بوين A c'est un point d'abscisse moins 2 d'ordonnée 2 فوالا ولكن قبل ما ندوز دونك لا كيسيون سويفونت جو دو فيريفي غادي ناخذ هاد لو سيستيم S3 وغادي ندير لا فيريفيكاسيون جو دو فيريفي لان هاد لا كيسيون كما غادي تلاحظوا دونك هنا كاتريامون قال لك تروفي لو ميليو دي سيغمون ا بي يعني خصني نستعمل لي كوردوني ديال ا بي ومن بعد غنقلب على لي كوردوني دو ا سي يعني خصني نستعمل لي كوردوني دو ا سي يعني انا قبل ما ندير شي عمليه خصني نفيريفي اسكو لي كوردوني دي بوين ا سون موان 2 2 باش الا ما كانوش هما هادوك نتحقق دونك غادي نمشي ندير لا فيريفيكاسيون نعاود نخدم هذيك الخدمه اللي خدمت نعاود نخدمها بور لا فيريفيكاسيون دونك غادي نديرو لا فيريفيكاسيون هنا
Donc je commence. On a. Donc لقينا les coordonnées هما moins 2, 2. Donc voilà, on a S3 3x plus 5y est égal 4. Ici 4x plus y est égal moins 6. Je dois vérifier donc la première équation. Donc la première équation, elle a 3 fois moins 2. Donc là, j'essaie de remplacer x par moins 2. Donc x لقيناها هي moins 2, y لقيناها هي 2. Je dois remplacer x par sa valeur. خصني نحصل على 4. إلا حصلت على 4 راه فيريفي. إلا حصلت على moins 6 راه فيريفي. ولا كانوا لي 2 سون فيريفي راه عندي لا ريبونس ديالي راه صحيحة. يعني قبل ما ندوز لا ترويزيام كيستيون في هاد لا سيتوياسيون الا تحط لينا شي تمرين بحال هكا كيفاش نتعاملوا معاه. اول حاجه خصني ندير لا فيريفيكاسيون. فاش كندير لا فيريفيكاسيون كنسالي منها داك الساعه ممكن انا ندوز لا كيسيون نيميرو 4 ou bien la question suivante. Donc 3 fois x هي moins 2, voilà, plus 5 fois y est 2, voilà. Je dois effectuer le calcul. 3 fois moins 2, ça fait donc moins 6. Et 5 fois 2, ça fait 10. Alors, il y a 10 moins 6. Il y a finalement 4. Voilà, c'est vérifié. La première équation, c'est vérifié. Il y a la deuxième équation. Donc 4, je dois remplacer x par sa valeur, il y a moins 2. Je dois remplacer y par sa valeur, il y a 2. Donc voilà, j'obtiens finalement 4 fois moins 2, ça fait moins 8. Voilà, et plus 2 est égal finalement كناخد إشارة ديال le plus grand nombre, كناخد إشارة الكبير وكندير le nombre le plus grand moins le nombre le plus petit. Finalement كنحصل على moins entre parenthèses 6 اللي هي هذه. Voilà, c'est vérifié encore. Voilà, كنعرف راسي راه عندي لا ريبونس ديالي صحيحة. ولكن هادشي كامل كنديروه غير في الوثائق، ما نديروش ليهم في الورقة. دونك هادشي كامل كنديروه غير في الوثائق، ما تنكتبوش ليهم في الورقه، اي باش نعرف نتاكد من لا ريبونس واش عندي صحيح ولا لا. دونك دابا غادي ندوزو دونك لا كيسيون سويفونت. غادي نجاوبو على هاد لي 3 كيسيون. دابا خصني لي كوردوني دو ا لي كوردوني دو بي اي لي كوردوني دو سي. خصني نكتبهم قدامي هنا. لقينا فيها دونك لقينا فيها موان 2 2 وخصني لي كوردوني دو بي. دونك فوالا بي دونك لقينا فيها 3 moins 1 3 moins 1 3 moins 1. Voilà 4. A. أنا قالك déterminer les coordonnées des points I, le milieu des segments AB. Alors, il abrite les coordonnées de I. غادي ندير لهم I entre parenthèses. أنا ضروري نكتب واحد لا phrase قبل ما نبدا la réponse. donc les coordonnées اضرب غير على ديتيرمينون ولا ديتيرمينون خليها ديتيرميني دير لها انت ديتيرمينون بحال هكا تنجاوبو. دونك النيميرو ديال لا كيسيون كنكتب لا فراز ديتيرمينون لي كوردوني. نعاود نكتب هادشي كيف ما هو مكتوب. دونك لي كوردوني du point I le milieu des segments. Donc du point I. Voilà, كملوا نتوما هاد لا فراز. من بعد غادي نكتب I. دونك لي كوردوني ما كنديرش ايغال امتى كنديرها؟ الا بغيت اكس، الا درت اكس اي هنا ما غاديش نستعمل انا اكس اي وما غاديش نستعمل ايغاك اي، غادي ندير الحساب ديريكتومون. غادي ندير اي entre parenthèses. j'écris la formule. donc I le milieu ديال من ديال AB ديال le segment AB XA plus XB divisé par 2. Le milieu, c'est le point qui partage donc le segment en deux segments de demi-mesure. هادشي علاش كنقسموها على جوج، ولكن كنجمعهم الا لاحظتوا كندير XA زائد XB على جوج، ما كنديرش موهنه. انا كندير Y A plus Y B divisé par 2. فوالا كنرجع للسطر وكنكتب I encore. je dois remplacer XA par sa valeur اللي هي XA. هي XA هي هادي. ديما x هو العدد الاول
باش تعقلوا عليها الالفابي عندنا اكس كتسبق ايغريك، دونك العدد الاول هو اكس والعدد الثاني هو ايغريك. دونك اكس ا هو موان 2 بلس اكس بي، اكس بي هو 3 على جوج بوان فيرغيل نمشي لايغريك، عندنا ايغريك ا هي 2 بلس موان 1. فوالا لو تو ديفيزي بار 2. علاش درت هنا موان 1؟ لان ايغريك بي هو هاد العدد هذا، هذا هو ايغريك وهذا هو x. Encore ici x et là donc encore y. نرجع للسطر ونكتب i بحال هكا تنكتبو ليهم، لان ما كنديرش ايغال في لي كورطوني، ما كنديرش ايغال الا اختاريت نخدم بهاد لا مانيير هادي. دونك هنا بقى لي غير نحسب 3 موان 2، 3 موان 2 انا ممكن نحسب هادي. دونك حسبوها في الوساخ. دونك كيفاش كنديروا الا ما عندكمش كالكيلاتريس؟ دونك موان 2 بلس 3 كناخذ لو سين ديال لو بلي غون هي بلس، وكندير الكبير ناقص الصغير، دونك 3 موان 2 دونك هي بلس 1. دونك فينالمون 3 موان 2 هي 1 divisé par 2. Ici 3 moins 1, 3 plus fois moins, on a la parenthèse se traduit par la multiplication, plus fois moins et il y a moins, 2 moins 1, ça fait 1, donc 1 demi. Voilà, on a حصلت على les coordonnées du point I. ممكن encore نجاوبو بهذه الطريقة هذه، غنلقى ليه XI. donc غنقولو XI هي XA plus XB divisé par 2, je remplace et je calcule, j'obtiens donc 1 demi. عاد من بعد نلقى YI وندير YA plus Y بحال كيما درنا في لا لوسون، YB على جوج، من بعد كنحسب كنلقى 1 على جوج ونقول دو I هي 1 demi 1 demi. فوالا احنا لقينا دونك لي كوردوني دي بوين I. فاش لقينا لي كوردوني دي بوين اي يلا جاوبنا على ا. غادي نشوفوا لا ريبونس على كيسيون بي، دونك لا بونت. نختار une nouvelle page c'est mieux. نكتبو هنا فوالا. دونك هنا غادي نشوف دونك لا كيسيون بي، دونك بي la pente de la droite AB. دونك لا بونت رمزنا ليها في الدرس ام، كندير ام وكندير انديس AB باش نعرف بلي هنا راه كنتكلم على لا بونت ديال AB وكنطبق لا ديفينيسيون. دونك لا ديفينيسيون قلت لكم داك النهار ماشي بالضروره نبدا بالنقطه الاولى ولا الثانيه، على حساب نتوما عندكم الاختيار. دونك غير هنا عندي موان، القاعده فيها موانا وموانا، كندير إيكغيك على إكس، إيكغيك على إكس. هنا الاختيار تيبقى ليكم، سواء غتختار أ ولا بي اللي بغيتي، غير إلا اختاريتي أ تبدا بها هنا حتى هنا تبدا بها، يعني إلا بديت ب أ راه غنسالي بي. دونك فوالا. دونك حنا ديجا خدمنا على أو بي، دونك أ موان دو دو و بي تخوا أن، نكتبهم هنا A moins 2, 2 ou B 3 moins 1, 3 moins 1 ou I راه لقيناها هي 1 demi 1 demi.
Voilà, هنا je dois remplacer. خصني نحسب. Donc YA هو deuxième nombre. هذا هو Y وهذا هو X. هذا هو Y وهذا هو X. Donc voilà. هادو هما لي بوين اللي نخدم بهم. دونك غادي نخدم على Y هي الأولى. YA موان YB ها هي YA هي جوج ناقص ديال القاعدة. و YB فيها موان زان. شوفوا معايا هاد الموان إلا تلاقات مع موان كندير هنا بارونتيز موان زان. فوالا. من بعد غادي نمشي ل XA. XA هي موان 2. فوالا هي XA هي موان 2. موان ديال القاعدة. موان ديال القاعدة. عاد من بعد غادي نشوف XB. XB هو 3. فوالا. فينالمون غادي نحسب 2 موان 1. هنا إلا حسبت هادي موان هنا عندي لا ملتيبليكاسيون. موان فوا موان هي بلوس. دونك هي 2 plus 1 divisé par moins 2 moins 3, ça fait moins 5. Donc finalement il y a 3 divisé par moins 5 il y a moins 3 divisé par 5. قلت لكم هاد الموان اللي كتكون في الدينوميناتور خصنا نطلعوها النيميراتور ولكن ا كونديسيون خصني نراقب هاد العدد باش مسبوق. الا هو مسبوق بسين موان راه موان على موان موان على موان كتعطينا بلوس. فوالا يعني كنستعمل دونك هاد القاعده ديال موان على موان كتعطينا بلوس. ولا كان مسبوق ببلوس راه بلوس على موان كتعطينا موان. هادشي علاش حنا هذاك الموان اللي كيكون لتحت كنطلعوه الفوق. دونك فوالا حنا جاوبنا على لا كيسيون بي. بقات لينا دابا لا كيسيون سي. alors la question C c'est l'équation réduite de la droite. donc نعقلوا على هاد لي coordonnées. خصنا لي coordonnées de A, les coordonnées de B, les coordonnées de I et la pente. غادي نكتب C l'équation réduite de AB. لا ماشي AB. هنا شي البروبليم فين كاين. هنا عندنا دونك l'équation réduite de la médiatrice de AB. donc si de la droite delta la médiatrice de AB. هنا AB راه c'est un segment. voilà. هنا كنستعملوا واحد لا بروبريتي. دونك سي ديجا كتبنا سي. on a delta perpendiculaire à AB. هذه بروبريتي معروفه. شنو هو لا ميدياتريس؟ لا ميدياتريس دان سيغمون AB. نختاروا باغ اكزومبل هاد لو سيغمون. لو ميليو ديالها غيكون في 3 دونك 3 3. فوالا هاد لو سيغمون سميناها AB. شنو هو لا ميدياتريس ديال هاد لو سيغمون؟ هو لا droite qui passe par le milieu. C'est la droite qui passe par le milieu de ce segment et qui passe perpendiculairement de façon orthogonale. Voilà, هذه هي I اللي لقينا donc les coordonnées ديالها 1 demi 1 demi. هذا هو donc la droite delta. كيف ما كتلاحظوا delta et AB sont perpendiculaires. Donc on a deux conditions pour dire que delta est la médiatrice de AB. Si on a AB perpendiculaire à delta, il faut qu'il passe par le milieu. هادشي علاش في الاول لقينا le milieu I 1 demi 1 demi. Voilà. يعني إلا كان delta passe par I راه I appartient à delta. On a delta perpendiculaire à AB يعني M. donc M delta fois M AB est égal moins 1. هذه قاعدة. Je dois remplacer ici M AB par sa valeur ولا نلقى غير M delta شحال كتساوي. M delta غادي نجي نحسبها.
شنو هي ام دلتا؟ انا اش بغيت ام دلتا بلا ما نغومبلاسي دابا، غادي نمشي نيزولي ام دلتا هي موان زا خلا بلاصه، وقلنا هذا العدد هذا عندنا لا ميتيبليكاسيون، غادي يمشي لهنا يتحول بلا ديفيزيون، ولكن ما نغيرش ليه الاشاره ديالو، يولي ام ا بي دونك في دينوميناتور. من بعد موان زا نحطها بلاصتها كيف ما هي، ونمشي نقلب على ام ا بي. ام ا بي ديجا لقيتو هو موان موان 3 ديفيزي بار 5، موان 3 ديفيزي بار 5. وهنا عندنا لا ديفيزيون دو فراكسيون. هاد لا ديفيزيون كتحول لا ميتيبليكاسيون. ممكن نتوما تستعملوا غير كالكولاتريس بور ايفيكتي هاد لو كالكول، مي فينالمون غادي نحصل على موان على موان غتعطيني بلوس. هادي هي الاولى. تاني حاجه هذا راه هو لانفيرس ديال 3 ديفيزي بار 5. الا سولتكم على لانفيرس دو 1 دومي، شنو هو لانفيرس دو 1 دومي؟ هو واحد على واحد على جوج، هو فينالمون جوج على واحد، جوج على واحد. دونك انا واحد على هادشي كامل هو لانفيرس ديال، دونك لانفيرس ديال هاد العدد. واللانفيرس ديال هاد العدد، لانفيرس ديال 3 على 5 راه هو 5 على 3. فوالا، يعني فينالمون هو موان زان. بغينا نمشيو مرحله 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 بمرحله. دونك الا ما فهمناش كيفاش كنديرو، الا زعما عندكم مازال عندكم غموض في هذه المساله هذه، غنمشي مرحله مرحله. دونك هنا عندنا فراكسيون، هاد الموانزا ممكن يكتب على شكل موانزا ديفيزي بار 1، لان توجور انا كنشوف لا باغ الكبيره، لا فراكسيون الكبيره. موان 3 ديفيزي بار 5 ممكن نديرو بهاد الطريقه، تساوي كتكون اليني مع هاد لا باغ، غتبقى لي هاد لا باغ بحال هكا. هنا غادي نهبط هاد موان زان هنا، موان زان على موان زان، ولا ديفيزيون قلنا كنحولوها، هاد لا باغ كنحولها لديفيزيون عاديه، موان 3 ديفيزي بار 5. عاد من بعد هاد لا ديفيزيون نحولها لا ميتيبليكاسيون، ولكن جو دو ميتيبلي بار لانفيرس فوا لانفيرس، دونك هو موان 5 ديفيزي بار 3 اللي هو فينالمون موان فوا موان. هنا كنضرب نيميراتور في نيميراتور، دينوميناتور في دينوميناتور، دونك موان 1 فوا موان 5 divisé par 1 fois 3. Moins fois moins, il y a plus. Donc, il y a plus 5 divisé par 3. Finalement, il y a 5 divisé par 3. Il y a la pente ديال delta. Voilà. Donc, من بعد فاش لقيت la pente ديال m delta, خصنا نلقى P. هنا d'abord on a delta, l'équation réduite, il s'écrit de cette façon. Donc il y a m delta x plus p. Alors لقينا m delta هي 5 divisé par 3 x plus p. هنا كنقول كندير واحد ليطوال وكندير cherchons p كيف ما درنا دونك في لا لوسون. اللي ما كانش باين هنا هو شنو هي لا بونت ديال دلتا. دونك فاش لقيت لا بونت ديال دلتا صافي راه ولات معروفه بي، يعني سهل باش انني نوصل لها. غادي ندير اون ننطلق من هاد ليكواسيون هادي كيف ما هي. دونك اون y est égal 5 divisé par 3x plus p. هاد ليكواسيون كيف ما قلت لكم كنشوفها من هاد الجهه، يعني كتشوفها من هاد الجهه. الا قريتها من هاد الجهه غتولي عندي ايتيكيفو ا. انا قلت لكم تعاودوا تكتبوا غير هاد لا فراس ايتيكيفو ا. ديما كنجوف سطر تحت سطر، دونك ايتيكيفو ا. غادي نكتب هاد ليكواسيون من هاد الجهه. دونك يعني غتصبح عندي 5 ديفيزي بار 3 اكس بلس بي ايتيغال y. انا اش بغيت هنايا؟ بغيت نلقى بي. دونك شوف فين كاينه بي، راه حدا هاد 5 على 3 اكس، يعني خاص هاد بي تبقى غير وحدها، ولا بغيتها تبقى غير وحدها
يعني غتولي عندي بي وندي هاد 5/3 إكس للجهة الأخرى ونغير لها الإشارة ديالها. دونك يعني ولات عندي هي y moins 5 divisé par 3 x. فوالا هذه هي ليكواسيون اللي غادي نخدم بها دابا. بروبليم هو خصني ان بوين، خصني نقطة. اور إلا كنا كنكتبو إي تيكيفو أ غادي نكتب اور إي ان دومي appartient à delta. يلا تكلمنا على هي قبيله. علاش appartient à delta؟ لان عندنا لو سيغمون AB وعندنا اي لو ميليو دو AB و delta سي لا ميدياتريس دو AB. شنو هو لا ميدياتريس؟ المعنى ديالو il passe perpendiculairement à ce segment كيدوز من منتصف ديالها، والمنتصف هو اي. يعني الا كان كيدوز من واحد النقطه راه هذيك النقطه كتنتمي ليه. هادشي علاش درنا اي ان دومي ابارتيان دلتا. يعني ولا عندي الحق. دونك بي ايت ايغال y moins 5 divisé par 3 xi. Je dois remplacer y et xi par 6 valeurs. Donc غيكون عندي هنا fraction P est égal y il y a 1 demi moins 5 divisé par 3 fois 1 demi. Voilà, finalement j'effectue le calcul. Donc on a تبقى 1 demi. نمشي نeffectuer donc le produit هو الاول. انا الاسبقيه للضرب كندير الضرب هو الاول، عاد كنرجع ندير لا سوستراكسيون. دونك هنا الا بغيت ندير لا ميتيبليكاسيون دو دو نومبر فراكسيونير دو دو فراكسيون، كنضرب النيميراتور في النيميراتور والدينوميناتور في الدينوميناتور. يعني 5 في 1 هي 5 و3 في 2 هي 6. دونك ناقص 5 على 6. هنا خصني نوحد المقام. دونك الا بغينا نوحدو المقام كنستعملو هاد الطريقه هادي، ولا كنضرب هنا شنو هو العدد اللي غنضرب فيه بافوار 6 لان الدينوميناتور كومان هنا هو 6. ولا ممكن نستعمل الكالكيلاتريس. انا كنعطيكم جميع الطرق، يعني حتى انا ما عنديش كالكيلاتريس ممكن انا نعرف ندير هذا الحساب هذا. دونك ان دومي الا بغيت نرجعها شي عدد مقسوم على 6، يعني فاش غادي نضرب هاد الجوج باش نحصل على 6؟ دونك يعني في 3. ولا ضربنا هنا في 3 حتى نضربو في 3، وهنا ما كنضرب حتى شي عدد لان اصلا كاينه 6 هنا. دونك يعني ولات عندي 3 على 6 ناقص 5 على 6. هنا عندي المقام واحد، دونك ميم دينوميناتور كنجمع لي نيميراتور انتر او. دونك سي 3 moins 5 divisé par 6. 3 moins 5 صافي moins كناخد اشاره الكبير وكندير الكبير ناقص الصغير. دونك هي ناقص 5 ناقص 3 هي ناقص 2. دونك فوالا على 6 فينالمون بي est égal. انا جو بو سامبليفي هاد الموان 2 على 6 ممكن نكتبها على شكل 2 فوا 3. دونك فوالا، وهاد 2 راه ممكن نكتبها هي 2 فوا 1 اي باش تبقى لي واحد 1 الفوق. دونك فينالمون جوبتيان موان 1 تيير. دونك هادي هي لا بونت ديال لا دروات دلتا، دونك لا ميدياتريس دي سيغمون ا بي. دونك فوالا حنا دابا استطعنا اننا نجاوبوا على هاد لي كيسيون كاملين. Donc, la première question, on a trouvé donc si, donc en résolvant donc le système S1, c'est la méthode algébrique, donc la méthode de combinaison linéaire, ou même la méthode de substitution. من بعدها خدمنا على le système S2, لقينا donc les coordonnées de B. Donc on a résolu le système. ومن بعد لقينا donc les coordonnées de A. وجاوبنا على la question numéro 4. Donc la question numéro 4, c'est une question composée, fait 3 questions. La première, donc c'est une question concerne donc le milieu d'un segment à partir de 6 coordonnées, les coordonnées de 6 points. دونك فوالا. ومن بعد لقيت لا بونت ديال ا بي، ومن بعد قال لي تروفي دونك ليكواسيون ريدويت دو دلتا. والمشكل انا عندي هنايا دلتا سي لا ميدياتريس، ما عنديش لا بونت ديالو. وكنعرفو بحاجه وحده، هو ا بي مع دلتا ils sont perpendiculaires و ils se coupent en i، و i كنعرف لي كوردوني ديالها. وبهذه الطريقه استطعت انني نحدد دونك ليكواسيون ريدويت. دونك لا فيديو كان طويل شويه، دونك هادشي علاش غادي نوقفو هنا. ومن بعد
ان شاء الله نكملو دونك à partir de la question numéro 5 في la vidéo la vidéo الجاي ان شاء الله. جيسبر هاد لا فيديو يكون مفيد ليكم بزاف. دونك كنصحكم انكم تشاهدوه وتعاودوا تشاهدوه وورقوا ستيلو، ديما ورقوا ستيلو، تعاودوا نتوما ديروا هاد الحساب هذا وحدكم.